السلام عليكم. اليوم نهضر شوية على لي تيست دو لونغ كيما التي سي اف. سي تري امبورطون باش تجوزو لي تيست هادوما، سوا التيست دو فرونسي ولا التيست دونجلي. بيان سور بور لونجلي لي ميتريزي لونجلي مليح باش يجوزو، سينون سا سير ا ريان. مي لو تيست تاع الفرونسي سي تري امبورطون في الدوسي ديميغراسيون مون بروجي كيباك. وعلاه برومييرمون يمدو لكم دي بوان، عندو دي بوان. و دوزيامون سورتو لو تيست اورال عندكم حظوظ كبيرة باش يبعثوا لكم لو سيرتيفيكا دو سيليكسيون كيباك لو سي اس كيو بلا ما تروحوا للونترفيو. كاينين بزاف لي سورتو اللي عندهم ان بون دوسيي بعثوا لهم لو سيرتيفيكا دو سيليكسيون للدار بلا ما يجوزوا لونترفيو دو سيليكسيون. Donc c'est très important, surtout le test oral, parce que تجوزوا قبل le test sur ordinateur. تجيبوا un rendez-vous في السونتر كولتورال فرنسي ولا في لي سونتر اغريي، تجوزوا un test sur ordinateur عنده 3 زيتاب. يمدوا لكم اون كيستيون 3 ولا 4 ريبونس، تخيروا وحده ماشي صعيبه، مي بصح بزاف لي كيستيون عندكم جوست 90 مينوت باش تريبونديو، صافي لازم تكونوا شويه رابيد. ومن بعد كي تجوزوا التيست هذا سور اورديناتور تديروا لانسكريبسيون توجور في السونتر كولتورال فرونسي باش تجوزوا لورال. لورال كيفاه تجوزوا لورال مع ان اجون تاع ليميغراسيون كيباك. ماشي اجون تاع كيباك، صافي دير سي ان اجون في الانستيتو فرونسي. لو بروميي تجوزوه في السونتر كولتورال، و الدوزيام تجوزوه في الانستيتو فرونسي. تهضروا افيك ان اجون فاس ا فاس، و لا ديسكوسيون هذيك تكون اونريجستري، ومن بعد يديروا لها لا كوريكسيون دو فوا، وحده ثم في الانستيتو ولا دوزيام يبعثوها ليترونجي. نورمالمون سي ان سونتر انترناسيونال دو لونغ و كيلك شوز كوم سا، يديروا لها لا دوزيام كوريكسيون بوي يجمعوا لي دو نوت ديفيزي بار دو ويخرجوا لا نوت فينال. في التست اورال لا ميم شوز، عندكم 15 مينوت يبوزيو لكم 3 كيستيون. لا بروميير يقولوا لكم بريزونتيفو 2 مينوت، تهضروا على رواحكم، النوم برينون دات دو نيسونس ليو دو نيسونس لا سيتوياسيون فاميليال لي ديبلوم لي لوازير لو طرافاي ليكسبيريونس، voilà un peu de tout sur vous. La deuxième question, le deuxième sujet, il proposait comme un sujet. انت تبوزي له دي كيستيون عليه وهو يريبوندي لك. و التروازيام سوجي سا ديبون، يمد لك كان سوجي تهدر عليه انت وهو ما يهدرش، تهدر معاه، تهدر جوست انت على السوجي هذاك، واشاك فوا تقول حاجه لازم تجستيفيها بلي زارغيومون. فوالا دونك ماشي حاجه صعيبه، مي بصح سورتو لو تيست كاينين اللي يجوزوا التيست sur اورديناتور وما يجوزوش لو تيست اورال. سي تري امبورطون لو تيست اورال باسكو ثم اللي يعرفوا اللي يشوفوا كيفاه تهضروا بالروميه، دونك سي تري امبورطون. وعندكم دي شانس باش يمدوا لكم السيرتيفيكات دو سيليكسيون سون انترفيو.
اون بليس يكون عندكم دي بوان عليه، صافي واحد مليح باش يجوزو ميم الكوبل يجوزو في زوج باسكو عندكم دي بوان اون بليس. نورمالمون هذا ما كان، وكاين بزاف ماشي غير التي سي اف، كاين التي او اف، كاين الدالف، كاين لو دالف، مي لو تي سي اف سي بون نورمالمون سا سوفي. جوست ما لازمش تضيعوا الوقت باسكو لي رونديفو بعاد شويه، صافي سا برون دو طون. فوالا. او بون شانس تو الموند، بون كوراج، اون اوتر فوا ان شاء الله. سلام وصحة فطوركم.